السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف راكم؟ كنتمنى تكونوا بخير ويلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال. مرحبا بكم في قناة صفية تيفي. كيف ما عودتكم ديما كنعطيكم احداث مسلسل كاينه ظروف، واليوم غادي نعطيكم بعض الاحداث. كيف ما كتشوفوا خوتي، ناديه مخبيه واحد السر خطير على محسن وعلى الابنه ديالها رانيا، وفي هذا الفيديو غادي تعرفوا شكون هو الاب ديال رانيا. والمهم كيف ما شفتوا محسن دار التحاليل ومشى عند طبيب وقال ليه بلي راك ما كتولدش. المهم اخوتي، محسن غادي يتبدل في التصرفات ديالو وغيولي معصب بزاف. ومن بعد لينا غادي تدخل البيت ديالها وغادي تقلب وغادي تلقى التحاليل وغادي تصدم بزاف بزاف، لانها غادي تعرف بان محسن راه ما كيولدش. ناديه اخوتي اللي كانت كتعرف الاب ديال رانيا اللي هو المحامي ناصر الاب ديال زين. وعافاكم الى عجبكم الفيديو ديالي المرجو الضغط على زر الاشتراك وتفعيل رن الجرس، وشكرا لكم من القلب. وما تنسوش عافاكم التعليق ديالكم كتهمني بزاف بزاف.